بما انه الاطفال عاودوا ولاو يقراو، نروحو نقلشوهم بكيكه تاع شوكولا خفيفة بنينه مشربه وهايله. خلطت لهنايا زوج حبات تاع البيض مع فنجان سكر la vanille، نخلطهم مليح، ومن بعد ندير عليهم فنجان زيت نكمل نخلط، ومن بعد ندير تانيك فنجان تاع الحليب ونكمل نخلط. الحليب تاعكم عادي ديروه ما بارد ما مسخون. ومن بعد ندير عليهم زوج فناجل تاع الفرينه، paquet تاع la levure، مغرفه تاع كاكاو بني. نخلط مليح ومن بعد نفرغ le mélange هذا في moule اللي كنت دهنته بالزيت رشيته بالفرينه. ندخل الكيكه تاعي طيب على 180 درجه. كي طيب لي من تحت نشعل لها من الفوق. كيف نعرف بلي الكيكه تاعي طابت؟ كي ندخل فيها موس ولا cure-dent يخرج ناشف. ومن بعد نروح نطلع القهوة راني حنشرب بها الكيكه. راني حندير قهوة arôme تمد لي نكهة بزاف شابه في الكيكه كي نشربها. هنايا بعد ما طابت الكيكه نشربها بالقهوة اللي تكون بردت، ومن بعد نطلع la chantilly، انا درت ذوق شوكولا، نطلعها بالحليب اللي يكون بارد ونحطها فوق الكيكه. هنا كان لازم نخليها تبرد مليح، انا رحت زربت روحي باش نصور. كي حطيت فوقها la sauce chocolat هادي تخلطوا لي، alors درتها شغل marbré، كملت خلطتهم درتها marbré، زينتها ب vermicelle de chocolat وقدمتها. جات grave بنينه مشربه خفيفة وهايله.